لا، دابا هاد المكانة هادي خدامه. غريب في الامر، هو الحجرة ما فيهاش. والقضية هذه انا شفتها في الصحراء شحال من مره، سول الناس غير على شي direction. والله ما فيها حاجة بالله. وكيجيو عليك خمسه، سته، سبعة ديال الناس باغي كلشي باغي يوريك. وسبق لي قلت لكم، واحد النهار كنت مع واحد العائلة انجليزية ورمضان والمغرب، وبالضبط جيت تاوينا، جيت يعني ما بين بحال طريق ورزازات، ما بين سميتها التوريد، هذيك سميتها. والله ما فهمنا حاجة بالله. التوريد مراكش اللي فيه تدخل 54 ولا 34 كيلومتر اي توريد. كدير. هي اي توريد واحد 15 كيلومتر كاينه تاوينا. حجره ما فيهاش. جبال الاطلس، فكنا جايين يلا نزلنا من الجبل. سطي هادي. ووقفت.